شايف الديكور اللي قدام حضرتك ده النهاردة هنعمله بطريقة بسيطة جدا، وهضمن لك اللي يطلع بنفس الشكل، مفيش أي حاجة تختلف. أول حاجة بنبدأ نخطط الحائط بالطريقة اللي حضرتك هتشوفها دي. طبعا احنا سايبين الجزء اللي على اليمين هيبقى فيه دولاب، وهنا مكان السرير. بتبدأ تاخد نص الحائط اللي هو بعد الدولاب، يعني ما بتعملش حساب الدولاب، وبتاخد خطين يمين وشمال زي ما حضرتك شايف كده، اللي هو بتخلي مثلا متر وستين للسرير عشان يبقى الديكور السرير جوه الديكور. بعد كده بناخد خط في النص، وبننزل من على اليمين والشمال 27 سنتي، وبناخد الخط اللي هو نازل اللي حضرتك شفته ده، علشان امشي عليه كل 10 سنتي بنقص 10 سنتي. يعني العرض بتاع الفواصل دي 10 سنتي، والنزول 10 سنتي، وهكتب لك كل المقاسات عشان توضح قدامك شوية كده بالفيديو. فانت بتاخد اللي في النص 97، بعد كده 87، بعد كده 77، 67، 57، 47، 37، 27 اللي انا بعملها دي زي ما حضرتك شايف كده. طبعا لما بتاخد 27 بتاخد الخط اللي نازل ده، بيطلع معاك مسطرة زي ما حضرتك شايف. طبعا انا عامل الخطوط 2 سنتي، يعني انا بعمل مكان شرايح الستيل عشان اسهل على نفسي واوري لك برضك واوضح لك الرسمة هتبقى عاملة ازاي. بعد كده بعمل 3 خطوط زي ما حضراتكم شايفين، الفاصل بتاعهم 15 سنتي بين كل خط وخط. طبعا بناخد يمين زي شمال. طبعا انت بتاخد المقاسات، لو جه في علبة كهرباء بقى انت مفيش مشكلة، لان كده كده لازم المقاس يبقى مظبوط. بعد كده باخد الشرايح زي ما حضرتك شايف وبعكسها الناحية التانية. يعني الشريحة اللي باخدها بالطريقة دي انا باخدها العكس الناحية التانية عشان ترد قصاد بعض. وبخلص اللي على اليمين، وبعد كده باخد المقاسات وببدأ اخلص اللي على الشمال بنفس الارتفاعات والمقاسات بس بالعكس. يعني انا الخط عامله لفوق، الناحيه التانيه عامله لفوق بس معكوس زي ما انا شغال كده بالظبط. بعد كده باخد براجع المقاسات وببدا اقص كل المقاسات. وطبعا يفضل ان انت معاك صلبه زي كده او حاجه مربعه مظبوطه، علشان تضمن الخط اللي انت هتقصه يبقى مربع مش مايل لاي اتجاه. وبتبدأ تقص الشرايح دي 2 سنتي. الشريحة في وقت نزول الفيديو هتلاقيها ب30 جنيه، الحائط ده واخد 10 أو 11 شريحة بكتير. بتبدأ كل شريحة انت بتعملها بتكتب عليها زي ما حضرتك شفت، وبتكتب على الحائط طبعا المقاسات. والشريحة اللي بتقطعها بتقطع منها 2 يمين وشمال، لأن كل شريحة احنا عاملينها زي ما حضرتك شايف كده من 27 ل97، 10 سنتي في كل فاصل، وبتنزل توصل 27 بال97 بيديك الشكل مظبوط. وبكتب على كل الشرايح من 27 ل97، فرق 10 سنتي بين كل شريحة. وبعد كده بجيب سيليكون عظم تركي وببدأ احطه بطريقة شكل زجزاج، وببدأ اثبت. مهم جدا يكون المربع اللي تحت مظبوط جدا، يعني لما تيجي تقطع خلي القطع من فوق بحيث ان انت المربع يبقى مظبوط. مهم جدا اللي انا بعمله اللي انت تشتغل بميزان. الميزان بيخلي الشغل مظبوط جدا احسن من الشغل العشوائي، لان انت مهما تظبط بالنظر او بالخطوط اللي انت عاملها وارد برضك تكون حاجة اتعوجت منك. فانت بتشتغل بالميزان، وده بيكون افضل حاجة. بعد كده بتبدأ تثبت الشرايح وبتبدأ تضغط عليها كويس جدا، وتراجع برضك بالميزان. الميزان ده هيسهل عليك حاجات كتيرة ويطلع الشغل معاك مظبوط جدا. ببدأ أثبت كل الشرايح، وبعد كده باخد مقاسات الشرايح اللي في العرض اللي بالعرض ديت زي ما حضرتك شايف كده، وببدأ أقصها بنفس اتجاهاتها، وبعمل منها وأعمل عكسها علشان الجزء التاني. وأبدأ أراجع المقاس، وبعد كده أحط سيليكون وأثبت
كل شريحة في مكانها. طبعا احنا بنخلي الشريحة زيادة كام ملي عشان الخطوط الطولي بتعدي فوقيها ما يبقاش فيه أي فواصل أو لحمات جنب بعض. احنا بنخلي الشريحة تحت الخط الطويل بحيث لما تيجي تفنش يبقى كلها ذهبي، مفيش فاصل بين الشريحة والشريحة، بيبقوا فوق بعض. تبدأ تثبت الشرايح الطولي زي ما حضرتك شايف كده وتضغط عليها كويس. وطبعا يعني هنا احنا وقفنا عشان في سلك كهرباء هيركب فيه إضاءة، فانت بتكمل بعده، بتكمل بعد علبة الكهرباء بنفس الطريقة، وبتضغط كويس وتحط لزق. وبعد ما السيليكون بينشف كويس مش أقل من 3 ساعات بتبدأ تشيل كل اللزق اللي انت عملته زي ما حضراتكم شايفين كده. بس مهم جدا اللي انت تتأكد ان السيليكون نشف. بعد كده بتعمل حركة مهمة اللي انت بالقطر بتفصل كل المقابل علشان لما تيجي تفنش بعد كده ما تفضلش بقى يضايقك الستيكر، بيطلع معاك بكل سهولة. بتجيب معجونة وبتبدأ تدفن الستيل بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. بتبدأ تسحب كل الستيل وحوالين الستيل زي ما حضراتكم شايفين. أنا بحاول أختصر الفيديو لأن تصويره بيبقى كبير جدا، ممكن ساعة ونص تصوير، فطبعا أنا بحاول أختصره لك في دقايق، يعني 14 دقيقة أو حاجة، فعشان كده أنا ممكن أكون بسرع شوية. بنبدأ نسحب طولي زي ما حضراتكم شايفين كده كل الشرايح الستيل بنبدأ ندفنها. وبعد ما بتنشف السكينة الأولى ببدأ أشتغل السكينة التانية اللي قدام حضراتكم دي، وبرضك باخدها بنفس الاتجاه علشان أنا أغلبية شغلي طولي، فأنا باخد السكينة التانية طولي علشان أعوض فرق الستيل ويبقى مدفون. وبعد طبعا ما بتخلص بتاخد النزلة بتاعة الشرايح الستيل، الطروف اللي تحت دي زي ما حضرتك هتشوف كده. لازم بعد ما بتدي السكينة التانية تعملها لوحدها، أو الجزء اللي أنا بعمله ده، بحيث ان انت الحروف تبقى مدفونة بطريقة كويسة. بنجيب بلاستيك مط، يعني ده بلاستيك 70 وبنبدأ نديله شوية جملي وبني وشوية اسود. طبعا انت بتبدأ اللون يعني براحتك، مش بترمي ألوان كتير. بتبدأ تدي شوية اسود وجملي وبني، طبعا الجملي اكتر والبني اقل والاسود اقل حاجة، لحد ما يجيب اللون المطلوب. بتبدأ تشتغل زي ما حضرتك شايف كده، بتصفي الحائط صنفرة، ولو على لمبة بيبقى أفضل، لأن بتظهر لك أي عيوب في الحائط، لو في أي رايش أي معجون، فأنت بتبدأ تصفي زي ما حضرتك شايف كده على اللمبة، بحيث إن أنت تطلع شغلك بردك مظبوط، وأي إضاءة تركب بعد كده يبقى أنت ضامن اللي أنت شغلك مظبوط. وبعد كده بتكنس الحائط كويس جدا عشان الصنفرة. وبعد كده بتجيب البلاستيك المط اللي انت عملته وبتبدأ تدي وش بطانة للقطيفة. طبعا انت بتعمل لون بيبقى لون القطيفة او لون اغمق درجة، يفضل يكون اغمق درجة بيديلك جودة احسن للشغل، لان القطيفة شفاف شوية زي ما حضراتكم شايفين كده. هبدأ ادي فرشة للحائط، وبعد كده بتبدأ تبطن الحائط بالرولة الكبيرة. طبعا انت بتدي وش تقيل علشان يستر معاك، عايز تدي وشين لو هو مش هيستر معاك مفيش مشكلة، عايز تدي وش محمل اهم حاجة يغطي كويس ويبقى اللون مفيش حاجة كاشفة من المعجون اللي تحت. بعد كده بجيب القطيفة حسب النوع اللي انت بتشتغل بيه. طبعا الحائط ده بياخد 2 رتل، بندوره بنفس الطريقة، جملي أكتر وبني أقل وأسود أقل حاجة زي ما حضراتكم شايفين كده. بس وانت بتدور لون قطيفة بتشتغل على مهلك شوية، مترميش ألوان كتير، بتفضل ماشي واحدة واحدة لحد ما توصل للدرجة، لأن القطيفة لو غمق منك بتبقى مشكلة.
زي ما حضراتكم شايفين كده بنبدأ نظبط اللون، وبعد كده بنشيل القطيفة الخام وناخد شوية صغيرين جدا، ربع كيلو مثلا، نحط عليهم نص رتل مية، وبنبدأ ندي وش خفيف جدا، اللي هو يعتبر احنا بنبطن قطيفة عشان لما نيجي نعمل قطيفة تبقى تحت القطيفة نفس الخامة ونفس اللون، بس بيبقى وش خفيف، وده مش بياخد خامات كتيرة، بياخد حاجات بسيطة زي ما حضراتكم شفتوا كده. شوية صغيرين اديناهم مية، بحيث ان انا ابطن لما اجي اشتغل في القطيفة تبقى الارضية شبعانة، والتأثير يبان معايا افضل، احسن ما انا اشتغل على البلاستيك المط على طول. زي ما حضراتكم شايفين كده بالرولة بتبدأ تشبع الحائط وش خفيف، وبيدي لمعة وبيدي شبع الحائط. أول ما بتيجي تشتغل بالقطيفة وترمي القطيفة الخام، بيبقى تحتها الأرضية شبعانة ومش بتضايقك وبتطول معاك اللي انت تفضل تقطع. زي ما حضراتكم شايفين كده الحائط مش بينشف معاك بسهولة، وتشتغل براحتك. وكده كده انت الحائط ده عشان شرايح طولي، فانت بتاخد لحد الستيل، بتاخده على أجزاء كده، بحيث ان انت تشتغل براحتك ومفيش أي حاجة تلحم منك، ويبقى الحائط كله مية واحدة. حد بيرمي وحد بيبدأ يعمل شكل التأثير زي ما حضراتكم شايفين. فانت بتقعد تكوي بالحائط، تكوي في الحائط بالمالك لحد ما يبدأ يشد الخامة بتاعة القطيفة، ولما الخامة بتبدأ تشد بتبدأ تديك شكل التأثير المطلوب. طبعا يفضل اتنين يشتغلوا في الحائط، بيسهلوا أكتر، لكن لو انت شغال لوحدك بتاخد أجزاء أجزاء، مش بتشتغل الحائط كله، انت بتاخد لحد شرايح الستيل وتخلص جزء جزء مع نفسك كده. زي ما حضراتكم شايفين كده انا ببدأ اراجع على الحائط كله، لان هو بيطول طول ما انت قافل الشباك والباب ومفيش مصدر هواء، الحائط بتشتغل براحتك جدا وبيطول معاك. فانا بعد ما خلصت وكويت الحائط وعملت شكل التأثير، هبدأ أشيل الستيكر اللي على الستيل ده 2 سنتي. زي ما حضراتكم شايفين كده الحائط شكله بدأ يظهر، وشرايح الستيل طبعا مظبوطة لأن انت شغال بالميزان، ما مش هتلاقي فيها غلطة إن شاء الله يعني. بتبدأ تفنش الحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا كل ما بتبدأ تشيل ستيكر كل ما الحائط بيظهر معاك، وزي ما حضراتكم شايفين شكل تأثير القطيفة شكلها على الطبيعة شكلها جميل جدا. وطبعا الشرايح مدفونة. الشكل النهائي للحائط. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، لأن موضوع اللايك ده بيفرق معانا جدا وبيساعد انتشار الفيديو، والموضوع مش هياخد منك ثواني. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس. احنا بننزل يوم الأحد والأربع 6 مساء فيديوهات باستمرار. أشوف حضراتكم على خير في الفيديو القادم إن شاء الله.